استعداد. طبعا بطولة عليا ديركيا، يعني بطولة عليا ديركيا ودي اقليم تيدا مشارك، اقليمين منبج وجميع فروقي روجافا مشاركين. فرقي مشارك منبجتين، اش حسكة، اش عامودة، اش قامشلو، وش قرقلكي، وش رميلان، وش ديركينا. طبعا ما بين مدرسة وأكاديمي ومراكز وصالات. ام قال لك كيف خش بيه بطولها ويعني ما تقصد ام كيف فرحك كيف جلي عالمي ده. طبعا نادي منبج مشارك فريقين، فريق ابو ايوب الرياضي وفريق النمور. طبعا هذا الفريقين عم يجتهدوا صار لهم سنة، وهي الثانية. السنة الماضية شاركنا ببطولة الحسكه، وهي راح نشارك بطوله ديريك الاولى لهالسنه. وهي البطولة بتعطينا حافز ان نطور حالنا اكثر. نحن بمنبج عندنا فريقين، اكثر لقاءاتنا عم بتصير منطقة القامشلي.